السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم مرة أخرى في قناتكم قناة خيام التلالة. اليوم جبت لكم اون غوسات اللي تمشي بزاف مع لاتاي اللي هي لو بان ديبيس. نبداو على بركة الله. نقول لكم المقادير. نسحقوا 400 غرام فارينة، 400 غرام دو فارين، ان فير دو لي، كاس حليب ما يكونش بارد وماشي تياد، متوسط بحرارة الغرفة، 175 غرام دو ميل، 175 غرام تاع العسل، 100 غرام دو سكر، 100 غرام سكر، 150 غرام دو مارغارين، 150 غرام تاع مارغارين، و ان نوف حبه ولا الدجاج. ان انغريديون تري امبورطون اللي هو مبشور البرتقال، لو زيست دورانج. مع دوق رانا وقت جينا دونك بوفي لافوار تري فاسيلمون. عندنا تاني المكون الرئيسي والأهم اللي هو لانيس فيغ اللي هي حبة حلاوة، لي غران دو فونوي اللي هي زريعة البسباس، وعندنا القرنفل باردون القرنفل اللي عنده يقدر يزيد حبيبة قرنفل، انا ما درتش، اللي هي لا كانيل اللي هي القرفة. نعاود باسكو هادو هما مكونات اللي يميزو لو بان ديبيس. نعاود لانيس فيغ اللي هي حبة حلاوة، لا كانيل اللي هي القرفة، وعندي لي غران دو فونوي اللي هي زريعة البسباس. اللي عند هادو كيفاش ديروا لهم؟ تاخذوا اون كويير سوب من كل ايبيس اللي قلت لكم عليه، تحطوهم في دون ان روبو ولا في المهرس تاعكم، تدرسوهم بالطبع والشام. انا بالعاني هنا قصاده خليت شويه زريعه البسباس، ما رحيتهاش بزاف خاطرش نحبها كي تجي في وسط لو بان ديبيس هذا اللي راح نديروه. ونسحقوا ان باكي دو ليفور شيميك، وحده خميره تاع الحلوه. نبداو على بركه الله، تبعوني. سي ان بان ديبيس يعني لي تري تري بون. نبداو نسحقوا 400 غرام دو فارين، 400 غرام فارينه. انا هنايا جلي تاميسي دونك تحطوها دون ان سالاتي. فوالا نزيدو واش قلت لكم، لي زيبيس اللي قلت لكم عليهم، فاني غران اللي قلت لكم. نزيدو لو زيست دورانج مبشور البرتقال. فوالا نخلطو هكذايا، يعني لانيس فيغ مع لي غران دو فونوي مع اي لا كانيل، مي سا دون اون اودور جو vous cache pas هي اللي تري تري بون. فوالا ديجا شوفوا دوق برك المكونات كيفاش بدلوا لا كولور تاع لا فارين. فوالا دوق هذا لو ميلونج نخلوه بجيه. نحتاجو اون كاسرول نحطو فيها 175 غرام دو ميل اللي هو 175 غرام تاع العسل، العسيله. فوالا نزيد 100 غرام دو سكر، ونزيد 150 غرام دو لا مارغارين، 150 غرام مارغارين. هادو دوك نحطهم يذوبوا على نار هاديه ونعاودو نطلقوه. بعد ما لو ميلونج تاعنا داب هاوليك نهايلك النتيجه. فوالا une fois le mélange fondu, voilà le résultat. Regardez, شوفوا. Voilà. Donc le mélange هذا je vais le verser la farine تاعنا. Voilà, بسم الله. يكونش سخون بزاف، خلوه يبرد شويه. بسم الله. ونبداو ندخلوه في الفارينه تاعنا. En même temps, je vais rajouter l'œuf. حبه ولا الدجاج. بسم الله. Bien sûr,
قبل ما كي تكونوا رايحين تبداو لا غوساس تاعكم تشعلوا لو فور à 180 دوغري 180 درجه. لو مول بيان سور دوك نوريلكم انا لي مول اللي نديرهم و لي بوغي دابور. بسم الله. دوك نزيدو لو فيغ دو لي تاعنا. هنا ما يخلعكمش كي تشوفوا هكذا. دوك كي لي زانغريديون يدخلوا كاع في بعضهم يولي تولي اون بات ليكيد. هاوليك بعد ما دخلت الحليب تاعي شوفوا لا تيكستور دو لا بات، شوفوا ما شاء الله. دوك لا ديرنيير ايتاب سي الباكي دو لويور شيميك، وحده خميره جو في لا تاميسي نغربلها باش ما يجونيش لي غرومو هذوك الصغيورين فيها. راني شعلت لو فوق تاعي تذكير. عشيه هكذايا كي يجوا ولادك من المسيد ولا طيبي لاتاي تاني مفيد جدا للصحه، سي انتي اوكسيدون مليح. البان ديبيس يمشي بزاف مع لاتاي، انا شخصيا نحبو مع لاتاي. دوك اللي ما تحبش تعطي ولادها لاتاي ولا هي ما تحبش لاتاي يمشي مع الحليب والقهوه تاني سا مارش تري بيان. شتو ما يسقامش كاع، ما فيهاش حاجه كبيره يعني. والشيء الاهم من هذا كاع il est très bon. Donc pour le moule voilà انا جيب هدايا لو مول هكاك تاعي. دوك نتيا كل واحد واش يحب يدير، انا نحب ندير هدايا. autre chose la quantité هذه شوفوا اللي تحب لو بان ديبيس تاعها يكون خشين فريمون ايبي دير كاع هاد لا كونتيتي هنايا. سينون تقسمي ولا كان عندك ان مول بلو بتي كو سا ديري شويه هنا وفي ان مول واحد اخر كيما تحبي. faites comme ça. voilà نحطوها على 180 درجة pendant une demi-heure. bien sûr l'astuce mondiale bien sûr تدخلوا الموس وتخرجوا تشوفوا ولا طاب ولا ما طابش بارابور لو كوتو تاعكم. كي يطيب ان شاء الله نطلع ما طاب البان ديبيس تاعنا. هاوليك هاي النتيجة. جي ديمولي نحيتو من المول تاعو شوفوا جا خفيف ما شاء الله. نقسمو معكم بسم الله. شوف شاهي سمحولي شاهيتكم في الجنة ان شاء الله. تجربوه ماشي مكونات واعرين ولا شوفوا فريمون. انا بسم الله. مازالو شويه سخون تقدروا تخلوه حتى يبرد كاع باش تقسموه. انا ولادي زربوني خاطرش يحبوه بزاف. هاي وعلاه ولا تاي راهو يطيب. فوالا il est délicieux sans exagérer يعني صدقوني. خرجوا شويه من لي غاتو على كريم. انا نفتت شويه غير نرفد. انا شوفوا شحال خفيف ولو غو تاعو il est parfait ما شاء الله. هلا شوفوا كنت راح نقسم معاكم هاو تقسم وحده بون على كل حال كي مازالو سخون. ها شوف شوف شحال يليبو لو ميال تاني. شوفوا لا كولور لي يمد العسل اللي يمد واحد اون كولور يعني بزاف شابه. بيان سور مع لانيس فيغ و لا كانيل اي تو. دونك هذه هي الوصفه تاع اليوم. نتمنى انها تكون نالت اعجابكم. ولا عجبتكم الوصفه تاع اليوم لا وسات ديروا لي لايك. شجعوني بيان سور ماذا بكم ابونيفو
وان شاء الله نتلاقاو في فرصة اخرى. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.